الحمد لله الذي أنزل القرآن شفاء للصدور وهدى للمؤمنين ونورا للعالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا من زين مقعد رئيس الحفلة ومديرها الماهر وحاكمين الحادقين والطلاب الأعزة وإخواني المسابقين، أولًا نشكر الله تبارك وتعالى الذي وفقنا أن نجلس في هذه الحفلة المباركة، ونستمع للخطباء المُبا ونستمع للخطباء المُسابقين الذين لهم مهارة في اللغة العربية، ثم أهنئكم تهنئةً مباركةً من صميم قلبي على حضوركم الميمون ونشكر منتظم الحمله الذين بذلوا اقصى جهودهم في اقامتها انكم تعلمون اني كنت بين ايديكم لاخطب خطبه وجيزه حول الموضوع وهو القران اخواني في الله ان القران كلام الله نزل على قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليكون نورا وهدى وشفاء للمؤمنين وقد قال الله تعالى ونُنزِّلُ من القرآن ما هو شفاء ورحمة، وقال أيضًا: {قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ} أيها الأحبَّة، القرآن شفاءٌ للقلب من الشُّبُهات والشَّهَوات، وشفاءٌ للنفس من الخوف والحزن، وقد يكون سببًا لشفاء الجسد إذا قُرِئَ بالإيمان واليقين، كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مرِض يرقي نفسه بسورة الفلق والناس ويقول: اللهم رب الناس أذهب البأس، اشفِ أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاءً لا يغادر سقما. يا, يا معشر الطلاب فالقرآن هو الدواء لكل داء والنور في كل ظلام ومن تمسَّك به نجا ومن أعرض عنه ضلَّ وخسر فلنكثر من تلاوة القرآن ولنتدبر آياته ولنجعله شفاءً لقلوبنا وحياتنا ولنعلم إخواننا حب القرآن فهو خير ما نعلمهم وفقنا الله نسأل الله أن يشفي صدورنا بكلامه نسأل الله أن ينور قلوبنا بالقرآن وأن يشفي صدورنا بكلامه وأن يجعله شفاءً لقلوبنا وحياتنا ويجعله شاهدًا لنا يوم القيامة لا علينا، وفقنا الله أن نعمل بما سمعنا وبما قلنا، آمين يا رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته